في معلومة مهمة جدا حبيت أشاركها معاكم عن التلفاست. التلفاست طبعا دواء فعال جدا جدا في حالات الرشح والعطس أو حالات حساسية الأنف، وطبعا بيستخدم في حالات ارتكارية او حساسيه الجلد. مهم جدا جدا واحنا بناخد التلفاست ناخده مع كوبايه ميه، وبلاش ناخده مع عصاير زي البرتقال او التفاح او الجريب فروت، لان العصاير دي ممكن تقلل من فعاليته بنسبه بتتراوح ما بين 36 ل 40% كمان. فيفضل انك تفصل ما بينه وما بين العصاير دي لمده ما تقلش عن 4 ساعات. كمان نحاول ناخده بعيدا عن الوجبات، وخصوصا الوجبات اللي بتحتوي على نسبة عالية من الدهون، لأن الوجبات دي ممكن تقلل من فعالية وتأثير التلفاست بنسبة 50%. فيفضل يا جماعة إن احنا ناخده مع كوباية مية وبعيدا عن الوجبات. حاجة كمان، ما ينفعش ناخد معاه أي أدوية من مضادات الحموضة، خصوصا اللي بتحتوي على مغنيسيوم أو ألمنيوم. ودمتم في أحسن حال وصحة وراحة بال. كنت معاكم دكتور ياسمين سعيد، صيدلي كلينيكال.